السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. جيتكم اليوم موديل تاع بالياج هايل روعه. البنات تبعوني اخر فيديو. عندنا لهنا la dose تاعنا تاع l'oxydant وال blondeur، deux doses تاع oxydant. هذه هي la dose اللي ديما نكيل بها، هذه هي المغرف. وعندنا dose تاع blondeur. والبنات ديما نقول لكم كي تخلطي l'oxydant وال blondeur تاعك ما تروحيش ديري dose كبيرة ومن بعد تولي يتاكسد. toujours نقول لكم الهواء راهو ياكسد ال produit، c'est pour ça لازم كي تحلي ال produit تاعك soit oxydant ولا blondeur لازم ديما تعاودي تقفليه مليح باه ما يدخلوش الهواء. اذا دخلوا الهواء à jeter، مع الوقت راه يولي ما يخدمش، يولي ما يطلعش، يولي شغل ما حطيتي لها والو في شعرها. c'est pour ça البنات ما تخليوش الهواء يدخلكم في ال produit. c'est pour ça لازمنا نخدمو بشوية، سما الكيل يكون شوية تروحي تخدمي به وش يكفيك، وكي تحتاجي زيدي روحي ديري. اول شيء لازم شعرك يكون نظيف، ومن بعد نقسموه في النص، وهذوك les côtés نحيوهم هما الاولين نص الودن، ومن بعد نوليو نخدمو من اللورا. لهنا la nuque حنديرها قد قد، مانيش راح نديرها en biais. la nuque تجي ديما قد قد هكذا باه كي تطلع شعرها تلقى عندها شعر من تحت clair. وشعرها كيما راكم تشوفوا البنات كانت دايرة couleur، la couleur هبطت لها la racine تاعها راهي quatre doigts ولا، وهذيك la couleur هبطت automatiquement. كي تعود جديدة هاد la couleur تجي باهيه مع الشعر كامل، تجي باهيه. بصح من بعد كي تولي تهبط la racine، surtout اللي يعود عندهم racine هكذا foncée، تعود كاينه différence كبيرة، c'est pour ça يقلقوا منها. وهذه معانا حبت تبدل شوية le look. من بعد نوليو لهنا البنات كيما شفتوني راني ميلت يدي ما درتش قد قد. les côtés ما نخدموهمش كيما la nuque. لهنا نوليو نميلو يدينا ونخدمو en parallèle، اللي نديروها منا نزيدو نروحو نديروها l'autre côté باش يجيونا كيف كيف. voilà كيما راكم تشوفوا، ونهزو حاجة خفيفة باش هكا ديك la couleur كاملة مانيش حابة نخليها، حابة ندير لها la décoloration فيها كامل باش تتنحى لها carrément هذه la couleur ويولي لها شعرها في ال clair. وكما راكم تشوفوا مانيش قاعدة نكريبي بزاف باه la couleur هذيك ما تقعدش، حابتها تتنحى carrément باه ما يبقى لهاش هذاك le marron هذاك يبقى لها في شعرها، باه من بعد كي نديرو la couleur يولي لي uni، ما نشوفوش خلاص هذيك la couleur اللي كيما راكم تشوفوا كي نكريبي automatiquement يطلعوا هذوك الشعرات اللي من تحت. انا مانيش حابة نكريبي بزاف باه ما يطلعوليش هذوك الشعرات، و même temps من بعد راني رايحين نخلطوهم مع la couleur تاع la racine ونصبغوهم. la dose تاع ال blondeur كانت une dose، و la dose تاع l'oxydant كانت deux doses. درنا oxydant 30 volumes ودرنا la marque Morphose. هادي لهنا هاد الموديل درنا لها la marque Morphose، وكل وحده واش تحب. كاينين les marques بزاف البنات، بصح الخدمة هي اللي تهمنا. كي تعودي تخدمي خدمة متقونه وتخافي على الشعرة وتحافظي عليها، d'accord يهم ال produit لازم يكون مليح bien sûr، وثاني الخدمة. كي يعود ال produit مليح وانتي ما تعرفيش تخدمي كيفاش رايحة تصلح لك هذه الخدمة. لازم vraiment تكوني متمكنة من هذه الخدمة باش هكا تخرج لك résultat مليحة. c'est pour ça جيتكم باش نعت لكم les techniques وكيفاش تتعاملي مع الشعرة كي تعود faible، كي تعود naturelle، كيفاش ديري السحب تاعك. لازم هادو كامل les techniques تكونوا على بالكم بهم وتتعلموهم. تبعوا معايا النصائح، تبعوا معايا واش نقول لكم، وباذن الله تخرجوا بنتيجة و résultat روعه. وهكذا نكملوا بنفس الطريقة كامل الشعر، وهذاك اللي درنا له crépage من بعد يولي يتخلط مع الشعر وال patine راح يدرقوا وما تقعد حتى سلبه في هاد la couleur. وما تنساوش كل ما تطلعي لازم toujours تهبطي la nuque تشوفيها طلعت ما طلعتش، تحتاج produit. لازم ديما نعسو الشعرة تاعنا. ومن بعد كي يطلع لنا الشعر كامل نروحو نديرو ال patine. عندنا تاع la racine وحدو اشقر طبيعي 7S في Morphose هكذا كاتبينو البنات، وبزاف طلبوا عليا اسماء الارقام. هذا البنات راهو اشقر طبيعي un blond naturel، هذا راح نديروه لها في la racine. و bien sûr الكيل البنات ما تنساوش الميزان، لازم toujours توزني باش تخرج لك résultat مليحة، parce que l'oxydant هو اللي يدير هذوك المشاكل l'orangé والحموره هذيك اللي في la racine. c'est pour ça لازم toujours تكيلي باش تخرج لك نتيجة مليحة كيما راكي حابتها. وهنايا عندنا المصحح 0.33 اللي هو ضد الاحمر باه ما تخرجلناش la racine فيها الحموره. Bien sûr البنات راح ندير 1 غرام. شتي كي تكيلي تفهمي واش معناتها 1 غرام. هذيك اللي تقولك ديري نقطة وديري شوية وقد الحبة ومنا هادو بكل non، ديري 1 غرام، ما تزيدي ما تنقصي عليها. هكا البنات باش يجيك الكيل ويجيك الميزان قد قد باش تنجح لك la couleur. بس كي نبقاو ديري شوية دركا ما بالكش انا شوية تاعي انا اللي نهضر عليها قد ما وشوية تاعك درتيها نتيا. بصح كي نقول لك 1 غرام وتعودي حاطه ال bol تاعك فوق الميزان تفهمي واش معناتها 1 غرام، ما تزيدي عليه ما تنقصي عليه، تخرج لك نتيجة مليحة. وال correcteur البنات ماشي شرط Igora، ديري واش حبيتي، شي اللي يقدرك عليه ربي. Les couleurs البنات الصبغه ما يهمش واش من marque تشري، l'essentiel انا درت لهنا un blond naturel، انت اشري في اي marque un blond naturel، le set اشريه في اي ماركة. وعندك ال correcteur هذا راهو الاخضر 033 في Igora، بصح في les marques الاخرين تلقاي مكتوب فيه الاخضر هو اللي ضد الاحمر. و bien sûr لازمنا نخلطوه مليح، والكيل تاع la couleur هو نفسه الكيل تاع l'oxydant، سما واش جاك في الميزان couleur ديريه oxydant وتخلطي مليح، parce que la couleur مع ال correcteur راكم على بالكم يخلي ديما les mouches. وهنايا ال pâtine تاعنا تاع الاطراف درنا le 9.11 un blond très clair مع un نقراوه un cendré وال un الاخر cendré، سما راهو double cendré، سما راهو مكثف. Bien sûr تاني كيف كيف خيري la marque اللي راكي حابة، l'essentiel tube مكتوب فيها un blond très clair cendré intense، هذه هي هكا تلقيها مكتوبة. وزيدي لها 1 غرام تاع المصحح الاخضر باش هكا ما يخرجلكش بالحموره في la racine. وهكذا البنات تخلطيهم مليح، خلطيهم مليح هادو الحوايج قبل ما ديريهم فوق شعرك، قبل ما ديري اصلا l'oxydant. وعندنا le 10.3 اللي هو un blond très très clair doré. وهنا البنات تعمدت نجيب هذاك 3 اللي ورا الفاصلة باش ينحي لنا هذاك le roux يمص هنا، لانه ورا هذوك الفاصلة يعتبروا مصححات. سما انت كي تجيبي ال cendré، ال cendré فيه الازرق راهو مصحح، كي تجيبي doré، ال doré راهو مصحح، يمصلك هذاك le doré اللي في شعرك. C'est pour ça هادو les numéros اللي ورا الفاصلة عندهم دور كبير البنات. درنا نفس الكيل تاع les deux tubes وهنايا زدنا لهم المصححات، درنا 0.33 اللي هو اخضر وزدنا 0.22 اللي هو ازرق. على بالنا باللي الازرق يمصنا ال orangé والاخضر يمصنا الاحمر. حنا اي حاجة راهي ماهيش عجبتنا في شعرنا نمصوها بهاد les correcteurs البنات، ونديرو 1 غرام toujours، jamais تروحي ديري بزاف، غير لا كان عاد شعرك طويل بزاف ودرتي quantité كبيرة تاع صبغة تزيدي 2 غرام ولا، parce que هادو les correcteurs راحين يوليو عليك بالسلب، راحين يوليو يصبغوا لك شعرك، يخرج لك خضر يخرج لك ازرق، سما يقدروا يكونوا مصححات comme يكونوا معززات. ونخلطوا الصبغه تاعنا مليح مع les correcteurs bien sûr باه ما يقعد فيهم والو، باه يتخلطوا مليح هذوك les correcteurs البنات. من بعد راكم راحين يخرجوا لكم النقط، تعودي تقولي منين جاوني وهما راهم من les correcteurs. راني نخلطهم وننصحكم البنات وني نهضر ونعاود، jamais تخلي الصبغه هكاك مش مخلطه وتروحي تصبي طول l'oxydant، من بعد انتي تظهر لك كي خلطتيه بصح non كي ما خلطتيهش مليح. ومن بعد نديرو الكيل تاع l'oxydant هو نفس الكيل تاع la couleur، و bien sûr 20 volumes parce que رايحين نديرو patine. وال patine البنات كيما على بالنا نديروه فوق شعر مبلول، ما نديروش فوق شعر ناشف باه يطلع بعقلو يمص لي هذوك الالوان المزعجة بعقلهم. ال correcteur يخدم خدمته، la couleur تخدم خدمتها، ونحطو l'oxydant بالعقيله ومن بعد نخلطو كلش مع بعضه. وهنا بعد ما طلعتنا la décoloration غسلنا لها شعرها بال shampoing و bien sûr masque، نخليوه 5 دقائق و bien sûr مع الماساج. وهنايا راح نديرو لها la nuque كيما درنا la décoloration، راح نديرو ال patine تاعنا. La nuque درناها قد قد، نخليوها قد قد ونصبغوها. من بعد كل ما نطلعو نوليو en biais، نبقاو حنا ثاني كيف كيف نبقاو نخدمو نفس ال dessin اللي درناه في الاول. تبقاي تصبغي toujours هكذا، ما تروحيش تصبغي كلش هكا وتهبطي قد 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 قد، non. لازم تتبعي كيما رسمتي. و en même temps نديرو la racine، سما نخدموهم مع بعضهم باه يطلعوا لنا مع بعضهم. مانيش حابة la racine تكون كلير بزاف، حابتها تبقى foncée شوية parce que عندها racine foncée، ومن بعد حتى خلاف كي تهبط la racine ما ديرونجيهاش، ما تجيهاش différence كبيرة تاع la couleur من تحت claire و la racine foncée. C'est pour ça مانيش حابينها تكون كلير بزاف. ونكملوا بنفس الطريقة الشعر كامل كامل نخدموه هكا en biais، l'essentiel dessin كيما رسمناه في الاول نكملوه كيما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله الطريقة واضحة والشرح مفهوم، وراني نبسط لكم البنات باش هكا كامل تفهموني. اللي تفهم في هذا ال domaine تفهم، واللي ما تفهمش في هذا ال domaine تفهم. L'essentiel ما نخلي حتى وحده، باه لي تعود تفرج فيا تفهمني واش راني قاعدة ندير، وتقدر تروح دير شعرها ولا دير شعر اختها. L'essentiel راني قاعدة نبسط لكم le maximum، وان شاء الله يكون يعني ما بخلتكم فيه حتى حاجة. وانتم تاني حبيباتي ما تبخلونيش ب les commentaires الشابين تاعكم اللي كيما نتوما، vraiment راني يفرحوني ويعطوني واحد الطاقة ايجابية، نحس بلي خواتاتي قاعدين يهضروا معايا، ما نحسكمش خلاص بلي ما نعرفكمش وبلي برانيه عليا. والله vraiment يعني نحس واحد الاحساس بزاف مليح، وكلامكم يشجعني ويحفزني غير باش ديما نجيب لكم غير جديد. البنات ما تبخلوش عليا les j'aime، les commentaires، فعلوا الجرس اللي مازالوا ما فعلوش الجرس، واللي ما فهمتش حاجة تبعت لي في les commentaires، واي استفسار واي حاجة يعني البنات تجيك في راسك حابة تستفسري عليها ابعتي لي في les commentaires، وراني قاعدة نجاوب عليكم كامل وماني مخليه حتى وحده، راني نجاوب عليكم بالوحدة وراني نلبي لكم في الطلبات تاعكم. واي وحده حابة حاجة باذن الله في الايام القادمة راح نقدرني ربي وندير لكم les vidéos اللي راكم حابينهم، سواء مكياج ولا تصحيح الالوان ولا اي حاجة في الايام المقبلة ان شاء الله. وان شاء الله ها هي النتيجة معنا، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا معنا البنات. ورانا عائلة ما شاء الله، كبرت العائلة تاعنا بفضل ربي وفضلكم، وان شاء الله نبقاو هكا ديما مستمرين ونستفادوا من بعضنا. والى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامة.